تحجي، يعني بس حبيبي يابا. بابا، لو تعرف ايش قد اكرهك. خليه يخلص من هذا اللي بيه، بعد الحساب ثقيل وياك. من هاي؟ هاي مروة اللي راح تساعدنا بشغل البيت، وهاي مال سارة. متأكدة لابسيها؟ اذا الطب ما لقالك حل، انا اللي القالك الحل. لا هي ولا 10 مثلها غيروني على اخويا وخلوني اخونا. عمي، الله يخليك، احكي وياه. ليش مرتي انت وجهالي؟ هاي تاليتها تمدين ايدك على غراضي؟ غصبا ما عليك تقدرين، فهمتي لو لا؟ والله انا اللي راح الم الدنيا عليك، تدرين ليش؟ لان ما تخلفين، لان عاقل. شرارة على MBC العراق، رمضان يجمعنا.